السلام عليكم حبايبنا الغاليين. ان شاء الله النهارده هنعمل طاسه خفيفه للفطار للغدا. بناء على طلباتكم هنعمله ايه؟ طاسه فول بالصدق. الطاسه بتاعتنا اول حاجه هنقطع الصدق بتاعنا، هننزل بشويه زيت. ننزل بالصدق بتاعنا. بعد ما الصدق بتاعنا اخد لون كده هنبدا ننزل عليه بالطماطم والفلفل. الفول بتاعنا عايزين ننزل عليه ببصل برضو قبل الصدق والطماطم، عادي مفيش مشكله. بس احنا كده عايزين نعمله ايه؟ طعم الصدق الاسكندراني القديم ده. بعد ما الفلفل والطماطم دبلوا معايا على النار بالطريقه دي هبدا انزل عليهم بالفول. هديله رشه كمون وملح وفلفل اسود. بعد كده بقى نبدا اللي احنا ايه، نهرس الفول بتاعنا. يعني انا بهرسه نص هرسه، انا بحب الفول ايه يعني حلو. بتحبه مهروس خالص يهرسه مفيش مشكله. عايزه حب زي ما هو، يعني انا بفضل ايه نص هرسه كده. بس كده، كده الفول بتاعنا خلص. وبعدين بقى ممكن ننزل عليه بمعلقه زبده، رشه زيت زيتون، رشه زيت عادي براحتك. نقطع بقى وندوق بسم الله. بسم الله. الفول بالصدق بتاعنا بتاع زمان. انت بقى حابب تحط له بصل، حابب تحط له يعني البهارات، خليك في الملح والكمون والفلفل الاسود بس. عايز ملح وكمون بس برضه مفيش اي مشكله. بس الطعم بتاعه كده جميل، فول اسكندراني بتاع زمان. بس كده، ده كان فيديو النهارده. وما تنساش ما تقعدش تطبخ، ما تاكلش اندومي، تعالى اتعلم وصفات الكوري. سلام.